السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. ايوا كما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم بديتو من الغدا. هنايا مشى راجلي جاب ليا الخضرة ديال الطعام صافي، وجاب ليا القرعة نيت و courgette كانت عندي، جاب ليا غير القرعة والسميده. راكم عارفين انا تندير الطعام ديال الزرع، ما بقى لياش الزرع صافي. عاد نجي نهار الثلاث ان شاء الله يمشي راجلي للسوق، عاد يجيب ليا الزرع باش نطحنو ونبقى ندير الطعام ديال الزرع هو اللي كيعجبني وصافي. هنايا درت غير ديال السميده، الخضرة درت بطاطا وخيزو والقرعه ال courgette وهاد والقرعه الحمراء. اللفت ما عنديش، ما جابهاش حيت هو ما كياكلهاش صافي ما درتهاش، درت انا غير الخضرة اللي عندي. ايوا صافي، كما كتشوفوا هنايا بديت كنقي في خيزو، نقيت البطاطا. ايوا هذا ما كان اخوتي، ضروري من نهار الجمعة ضروري كسكسو، الا ما درتيش تتبقى بلاصتو بزاف والله العظيم. واخا تكوني ما كتاكليش واخا هادي، ولكن ضروري تنقبي منه صافي. المهم نهار الجمعة يكون كسكسو حاضر. ايوا كما كتشوفوا هنايا ال courgette هادي راه عندي من نهار الثلاث، جابها ليا من السوق بقى رخيصة، قلت ليه من الاحسن وما خسراتش اخوتي ما والو، بقات كما هي ما حيدتهاش من الميكه، درتها في الثلاجة بالميكه ديالها، ما خسراتش ما والو. ايوا صافي، كما كتشوفوا هنايا زدت واحد البطاطا والقرعه. صراحة القرعة انا كتعجبني في الطعام بزاف، كنكثر منها في الطعام، كتعجبني، كنكثر الخضرة على الطعام. يعني بالنسبة للطعام ديال الزرع لا ما كنكثرش بزاف، كناكل منه، ولكن السميده كناكل الخضرة اكثر من الطعام حيت كيضرني، رطب كيضرني في المصران. ايوا صافي، كما كتشوفوا هنايا بديت كنغسل في القرعه، درت فيها الماء وخضره اللي غندير الاخرى حيدتها بوحديتها، واللي غندير في الاول حتى هي خليتها باش غير يتقلى الدجاج ندير خيزو من موراها طيب شوية صافي، عاد نرمي الخضرة الاخرى. ايوا هنا اللحم اصلا عندي مغسول، يعني غسلته من قبل ودرتو في الكوكوز، قطعت عليه البصله ومطيشه، مطيشه نقطعها شوية ماشي ضروري نقيها ونحكها، والله ما حكيتها مع صغيرة كنجر كاع يدي بهذا بالحكاكه صافي. درتها هكاك قطعتها هكاك غادي تذوب، وصراحة ودابت والله حتى دابت، ولات مبقاتش كاع كتبان، ما نقيتها ما والو، خليتها بالقشره ديالها صافي. درت واحد كنور، ما عنديش السمن درت كنور ديال السمن، ودرت هنايا العطريه كاملة من غير الخرقوم داك الملون هو اللي ما درتش، ما عنديش. مع منين هزينا الرحيل ما عقلتش فين مشات ليا القرعة، كانت عامرة وما نعرف كيفاش وقع ليها مشات صافي، الله يعاونها صافي. ما شريتش حتى شي وحده، قلت خلي حتى نخرج ونشريها صافي. هنايا درت الدجاج ديالي تقلى مع الخضرة مع البصله ومطيشه، وعاد نمرق وندير خيزو هي اللي كتشد الطياب شوية. ايوا صافي، هنايا بديت كنشلل الخضرة كنغسلها باش تقطر، باش منين نبغي نديرها يعني ناشفة. ايوا صافي، هنا حيدت البطاطا، حيدت ال courgette، شللتهم رديتهم على جهة صافي. غادي ندوز نجمع هادشي. ايوا هانتوما معايا. المهم هنايا شديت السميده درتها في بانيو وكبيت عليها شوية الزيت، وغادي نبسبسهم مزيان حتى تدخل ديك الزيت في ديك السميده صافي، باش تشرب مزيان، عاد باش نديرها تفور. انا راه صورت معكم هنايا كيسحب لي راني شاده اللقطات كاملين، ساعة منعت ليا التصويره الثانية ما تصورات لياش معاكم، ما تصورات لياش، ما عرفتش كيفاش، واش ما بركتش واش هادي، ما تصورات لياش ديك الوقيته اللي سميتو. لقيت هنايا راه هادي راه التفويره الاخرى اخوتي صافي. هنايا حيدتها غندير فيها شوية الملحة وغندير فيها الزيت والماء صافي، ونخليها تفور على خاطرها، نقص لها ال bouton نخليها تفور على خاطرها ديك التفويره الاخرى صافي، حتى يجي راجلي وعاد نحط. ايوا صافي، راكم شفتوني كندير الماء كنزيد شوية بشوية، ما كيتعجن ما والو، كلشي على التفويره الاولى. الا كان فار مزيان في الاول ما غاديش يتعجن ليكم، مهما زدتي الماء مهما بقيتي ما غاديش يوقع ليه والو، لحقاش يكون صافي طلع في الاول مزيان. ايوا هذا ما كان اخوتي، راني ماشي تنعلمكم ولا هادي، راه كلها عارف شنو كيدير، كل واحد كيفاش الطريقة ديالو، كل واحد زعما كيفاش كيخدم. ايوا المهم هنايا صافي، من بعد ما سالينا سكيت القصع ديالي، الحمد لله تغدينا، اللهم لك الحمد، الله يدومها علينا نعمه ويحفظها من الزوال. هكا جات القصعه ديالي، وهنايا سكيت هذاك الطبيس لواحد الوليد مسكين، كاينين شمالين دارهم، ايوا يقبل عليا حتى هوايا هذاك الشيء اللي عطا الله. ايوا كنقول لكم اخوتي، اللي وصل حتى لهنا ما ينسانيش من الاشتراك، وما تنسونيش من واحد ال commentaire و j'aime، بارك الله فيكم. ايوا صافي، هذه هي التبخيره الاخرى ديال مور الغدا. ملي كتغسلي الماعن كتسالي، خصك ضروري تبخري وتخلي الدار مبخره ومهويه. اي والله يحفظكم ويخلي لكم ما عز عليكم يا ربي، وتنقول لكم بسلام عليكم، خليتكم في امان الله.